حبيت نهضر على لاطوال كاين دي بتي فورما كيما هكذا تشوفوا 29 sur 29 سنتيمتر فورما كاري. هذه سهل التحكم فيها، انسان يزرب يعمرها سيرتو مبتدئين يبداو خدمه فيها. فورما كاري هي فورما صعيبه شويه، كاينين اللي يجيو فورما بيزاج، كاين اللي قل منها هاكم تشوفوا 20 sur 20 اللي هذه فيها زوج. سهل التحكم بها كما قلنا، الانسان يعمرها ميم سي التحكم متناول الجميع. سهل الترونسبور تاعها بالنسبه للمعارض ومنها، وكاين اللي اكثر منها شويه 50 sur 50 سنتيمتر 60 sur 60. هذه هي الفورما اللي ننصح الانسان يبدا بها. عندكم هذا من اللورا لهنا الحطبات هذم لازم تخرجوهم لهنا، تقدروا تدخلوا وحده هاك وحده هاك وحده هاك وحده هاك ينسي دي سويت. كاينين 8 هذم خدمتهم يطونديو لاطوال كيما تعود مرخوفه شويه، دخلوهم شويه برك هكذا حتى تحسوا باللي يخرجوا لهنا شويه باش طونديو بهم لاطوال. تدخلوش بزاف سينو تقطع لاطوال لهنا. فوالا هذه هي لا بارتي تاع لاطوال. فوالا هاكم تشوفوا فيهم مليح. هذه 20 sur 20، هذه 29 sur 29. فوالا لي بانسو كاين بزاف لي كاليتي، انا ننصح بان كاليتي موين اللي تكون عندها اون بيل فينيسيون، ما تكونش غاليه بزاف. بيان سور في المكتبه اللي تروحوا ليها ولا فوتر فورنيسور تلقى بزاف لي مارك، حاولوا انكم تشريو حايد عندهم اون بيل فينيسيون، يكونوا لي تيت تاعهم فاريي دي ديفيرون تاي من الكبير خلاص حتى الصغير، لي تيت بوينتي بلا بابيون. منه البانسو عنده فريمون لا ديفيرونس دو كاليتي في لو طرافاي فينال، وتشريهم مره واحده اذا حافظت عليهم، تغسلهم مليح بعد الانتهاء من كل مره، يحكموا مع الوقت. هذه تشوفوا فيها تقدر تحط فيها لي بانسو لي بتي فورما هذم، حط لي بانسو صغيرين لهنا. عندي وحده تاع لي بانسو الكبار، فوالا هادي راكم تشوفوا لا ميم شوز لي بانسو الكبار. هادي باش تحافظوا على لي بانسو بعد كل مره انسان يخلص خدمه يحط لي بانسو لهنا. كاينين لي بانسو افونسي شويه هذم دو بون كاليتي. فان ايك سي ان ارتيست تاع لا هولند، هذا مارك تاع لا هولند. راكم تشوفوا خدمه بهم هايله، سيرتو هذا بابيون. هذا كاين هذا ثاني لونغ دو شا، ماشي لونغ دو وازو تاع الشرب هذاك. كاين هذا ثاني خدمه بهم مليحه، لي كاليتي غرافيك في لا بينتور ومنهم بعدا طور امور هكذا. هذم هما الانسان يقدر يبدا بهذا وحده كيما هكذا فيها كيلكو بانسو صغيرين، سورتو هذا بابيون واحد مويان لا طاي مويان، واحد لا طاي صغير. كاينين هذم لا تيت بوينتو بلا دي بانسو بلا فاريو شويه، هذا به خدمه قلنا مليحه. وكاينين اللي يجيو كبار بزاف كيما هذا مليح لي غون فورما ولا تعمر به كيما تبدا دير اندر بينتينغ، هذيك دير به لي جو تاعك قبل ما تبدا تخدم. فوالا هذه لي بارتي لا بارتي تاع لي بانسو. لو شوفالي اون بوا كاينين انواع بزاف. هو الفائده منه انه يكون خفيف سهل التنقل به. كاينين اسعار مختلفه كيما اللي عندي انا في لا غام موين. كاين لي شوفالي فاليز تقدر تحط فيه اليوتيوب لا بينتور تاعك وكيما تحطو في الطبيعه يكون كاين لهوايته ما يتحركش. وكاين شوفالي تقدر تطلعو اللي هو شوفالي دو باز، هو ثاني مليح بدينا نتعلمو فيه الديسايتو.
المهم لو شيفالي امر مهم والسعر تاعو يتنوع. انا ننصحكم باش تبداو بهذاك الاول دو باز، تقدر تمونتي واحد بالحطب اتر هذاك يكون خفيف باش تقدر تخرجوا معاك. هذه كاليتي دو باز. فوالا لي كريون ماهمش غاليين. كاين لي كريون كولور، هذم واتر كولور بانسوز، هذم دي كريون ترسم بهم دير فوقهم الماء يوليو اكواريل. راكم تشوفوا فيهم هادي دو جو. انا ديما نلقى كولور ناقصه نجي نخدم بهم ملقاهمش. فوالا عندي زوج مليح دي فوا دير بهم دي زيتيود اكواريل هكذا فيت في. لو كان هذو لي كريون لي شويه دو لا غام. كاين لا كاليتي هذه رويال، هاي ماركه رويال، تجي معاهم انغومبيت تلفزة منحات. كاين دي بواط كيما هكا تلقاهم. كاين ثاني لا بواط كونتي ماركه معروفه بزاف في العقل منا. معاهم لي باطون دو شاربون، سيبيا، سانغين، لا كري بلانش، لا كري غريز هذه شاربون. كاين لا بيير نوار، كاين سانغين و كريون بلون. وعندك ميمحات تاع البابي هذه وميمحات هذه تاع الفيزا. هذه كاليتي تاع لي بروفيسيونيل تاع الديسان فريمون بوسي كيما نقولوا حنا. حبيت تخدم الرياليزم ولا ديسان تاع بريباراتوار تاع تخدم سكولبتور. هذه تاع لي بروفيسيونيل. فوالا وكاين الوان كيما هكذا تقدر تشريهم ندير بهم دراسه تاع لي كولور. هذه ثاني تقدر تردهم مائيه، كون زيد فوقهم الماء يوليو الوان مائيه. فوالا هذم هما الاقلام. نشرح شحال يبقاو لي كولور تاعها يبريو بزاف. في هاد لا دانيير بارتي نهضر لا بانتور باش انسان يبدا. كاين لاكريليك تتباع دون بليزيور فورما. كاين هذا ملي تجيب الكبار هذا مكتوبين اكريليك. البساطه تاع الاكريليك تقدر تخلطها بالماء تنشف فيت في، تقدر زيد تخدم فوقها. سهله الاستعمال، تقدر تخدم بها دو كلير فيغ لو سومبر ou bien de sombre vers le clair كيما لا تكنيك تاع لا لويل ولا لاكريليك لي دو. كاينه دي تيب كيما هكا، كاين كيما هذه سبراي، كاين كيما هكذا دي غرو بو، كاين كيما هكذا ثاني دي بو كوم سا. اون جينيرال تلقاها كيما فوالا. هادو هما لي كات اون جينيرال. كاين ثاني بادين كبار دير لي فريسك تو. فوالا اون جينيرال سي سا. هذا هو الشائع بزاف بيناتهم. هذا لي تيب كوم سا. هذه ننصح بها بزاف الناس المبتدئين، لان تقدر زيد تخدم فوقها، تقدر تخلطها مع لي ميديوم. كاين هذا فيرني بور لاكريليكا، هذا لو فيرني تخلطها معاه تمدلك لي في تاع بانتور لويل. مليح بزاف لو فيرني هذا باش تخدم بيه لي كلاسي. اي فوالا. يعني كخلاصة الانسان يقدر يشري ان شوفالي اللي ماهوش غالي بزاف ولا يطلعوه، ولا يروح يشري واحد دو مارك اذا حب حاجه تاع الدوم ولا يحب ينفستي، اللي يكون يهزلو لا بانتور لي ميديوم و لي زافير تاعو ويريزيستي مع لي زانطومبيري. لا باليت كاين انواع بزاف اللي هما اون جينيرال ماهمش غاليين لي باليت، ولا تقدر ميم تخدم سوغ اون بلونش دو بوا. لي طوال كاين دي ديفيرونت كاليتي، كاين لا طوال دو لان، كاين بابي توالي، كاين لا طوال دو كوتون. انا ننصح ديما الانسان يبدا بلي بتي فورما حتى
يكسب لو كوراج et tout بعدا يروح vers les formats moyens et après les grands formats. Les pinceaux يبدا ديما un jeu des pinceaux اللي يكونوا les têtes pointues plat langue de chat papillon اللي يكونوا دين مارك موين ما يبداش برخاصة هوك منه ما يمدوش une bonne qualité. الانسان كيما يشري لي بانسو يشري تاع مره واحده ولا الاقل يشري دي بانسو اللي يحكموا له 1 ولا 2 ويحافظ عليهم بعد كل استعمال يطويهم ونشفهم مليح. منا كاين اللي حطب تاعهم يفزد كاين اللي زنجرو كاين سا ديبون لا ماتيير. لاكريليك في لا بينتور كاين بزاف لي ميديوم. انا ننصح بالاكريليك بالنسبه للمبتدئين منه تزرب تنشاف تحكم فيها سهل يقدر الانسان يزرب يزيد يخدم يقدر يخدم بها دو كلير فير لو فونسي دو فونسي فير لو كلير غرا سور ماغر. تقدر تخلطها مع ان بو دو بات ولا مع دو بلاتر باش تكري لا تكستور. تقدر تخلطها مع لي ميديوم باش تخدم لي ترانسبارونس لي غلاسي وهي يعني حاجه مليحه لاكريليك. وهكا خلاصه انسان باش يدخل في الدومين ما لازمش ينفستي بزاف. المهم يشري شويه حوايج يبدا يمشي بهم مع الوقت يبدا يزيد بشوي بشوي وتولي عنده كوليكسيون. المهم يعرف كيفاه يستحفظ ويلم حوايجو ويغسلهم بعد كل استعمال. وشكرا.